لو الشربات او السيرب بيسكر معاكي يبقى الفيديو ده ليك ان شاء الله. النهارده هنعمل احلى واطعم شربات كنافه وبسبوسه ولقمه القاضي وكل الحلويات حتى المشبك، كل الانواع الحلويات نفس الطريقه دي بالظبط هتعملي بيها الشربات، وهيقعد معاكي بره التلاجة بالشهور ومش هيبوظ ومش هيسكر، وهتبقى حاجه عظمه من الاخر يعني. تعالوا نشوف عملناه ازاي. اول حاجه انا حطيت ميه على النار تغلي، حطيت بالظبط 3 كيلو من الميه وعليهم 3 كيلو من السكر. ده الشربات الوسط اللي بنسقي بيه الكنافه وبنسقي بيه البسبوسه وبنسقي بيه الجلاش. تمام، ده الشربات الوسط التقليدي اللي بنعمله كل يوم. شربات لقمه القاضي وشربات صوابع زينب وشربات المشبك بنقلل نص الميه، يعني كيلو ونص من الميه عليهم 3 كيلو من السكر. وطبعا الكميه بتقللها تدريجيا، يعني لو كوبايه ميه يبقى عليها كوبايتين من السكر. تمام. الطريقه دي اسهل واحلى طريقه، مش هيسكر معاكي نهائي السكر في حياته، ما هيسكر معاكي الشربات. وبحطه بره التلاجة طول عمري، بعمل كميه منه زي ما انتم شايفين كبيره، وبحطه بره التلاجة يفضل معايا يسهل عليا الحلويات. انا لو عايزه اعمل حلويات وما عنديش شربات في البيت بكسل ان انا اعمله، لان لسه هسوي شربات واستنى يبرد وبعدين اعمل الحلويات اللي عايزه اعملها. لا طبعا، الموضوع ان اجهز الشربات عندي او السيرب في البيت بيسهل عليا، في ساعتها اقوم اعمل الحاجه واحطها في الفرن وفي ثانيه اسقيها الشربات. حتى لو بسبوسه بسخنه على النار يبقى سخن معايا وخلاص. انا عملت ايه دلوقتي؟ التكنيك اللي انا ماشيه بيه، حطيت ميه تغلي على النار، وساعه ما غليت فضيت السكر فيها، كميه الميه قد كميه السكر. طبعا لو عايزاه تقيل شويه نص كميه الميه على كميه سكر، يعني نص كوبايه ميه على كوبايه من السكر. طبعا اللي هيخلي السمك بتاعه كويس جدا ومش هيسكر اني احط عليه عسل جلوكوز، او اللي هو لو مش موجود عندك حط عسل نحل. انا عندي شويه حوالي معلقتين كبار هحطهم، هفضي بقى معلقتين من ميه العسل دي في البرطمان وارجه كده، وهينزل معايا العسل الجلوكوز زي ما انتم شايفين. وهحط كمان اهم حاجه عصره الليمونه. شايفين هو بدأ يدوب معانا السكر خالص اهو. هسيبه بقى على ما يغلي براحته، وساعة ما يغلي اعد بالظبط 10 دقايق. في ناس تقول لك 5 دقايق، لا طبعا ده شربات هيستوي هيفضل معايا فترة كبيرة، فلازم اغليه شوية. 10 دقايق بالظبط، وهفضي ليمونتين عليهم لان الكمية كبيرة ما شاء الله، وهسيب فيهم القشر عشان ريحة الليمون كلها تبقى مختلطة في العسل نفسه. طبعا انا غاسلة الليمون كويس جدا، وزي ما انتم شايفين لو طلع ريم او اي حاجة من السكر طبعا هنشيلها. شايفين الريم ده كله؟ هي لسه هتغلي اهي. ساعة ما هتغلي بقى هتلاقيها بتغلي من الجنوب كده، وتلاقيها لونها شفاف وحلو قوي. طبعا الشربات وهو سخن بيبقى سمكه خفيف، واما بيبرد سمكه بيتقل شويه بشويه. شايفين ادي الرغوه اهي، انا بحاول المها، انا بقول لكم بس بتعملوا ايه فيها. ساعه ما بتغلي كويس جدا هتبداوا تشيلوا الرغوه بتاعتها. دي الطريقه المظبوطه لعسل الجلوكوز. هما قلبوا بشويش، السكر ما يطلعش على جنوب الحله علشان ما يسكرش معاكي في جنوب الحله ويخلي باقي السكر يسكر. تمام. الطريقه دي اسهل طريقه، جايلك رمضان وغير رمضان يبقى معمول عندك في درج المطبخ، هيبقى يسهل عليكي موضوع كتير قوي. يعني لو ما انتش لاقي حاجه تعمليها خالص، في ثانيه الجلاش ما بياخدش ربع ساعه في الفرن وهيستوي معاكي، هتطلعي على طول شربات من اللي انت مخزناه وهتستخدميه على طول. انا طبعا عشان ما عنديش شربات الفتره اللي فاتت فما عملتش حاجه حلوه لاولادي، فده هيشجعني ان اعمل اي حاجه كويسه جدا لاولادي. انا عامله الميه قد السكر، خلي بالكم. الريم اللي طالع على وش الحله ده من اسباب فشل الشربات بتاعنا، بيخليه يسكر. فانا بشيل اي ريم زي ما انتم شايفين، كل ما يغلي شويه ويطلع شويه ريم بشيلهم لغايه اما خلاص زي ما انتم شايفين كده ما عادش خالص. هسيبه بقى يغلي ال10 دقايق اللي قلت لكم عليهم. شايفين لونه بدا يصفر اهو، وهيبدا يتقل شويه بشويه. وساعه ما خلاص اتاكد ان ال10 دقايق خلصوا اطفي النار عليه واسيبه يبرد خالص عشان نعبيه. انا طبعا ما عنديش بقى حاجه اعبي فيها غير الازايز بتاعت اللي هي الالوان دي. برد خالص معايا اهو، سمكه متوسط مش تقيل ومش خفيف. السمك اللي انا بحتاجه، دي الازاز اللي موجوده عندي، السمك اللي انا بحتاجه في اغلب الحلويات اللي بعملها. تمام. هحط بقى ايه في الدرق ده عشان بالبوز بتاع الدرق او الفتحه بتاعت الدرق دي تنزل في الازازه على طول، لان لو عبيت بالمغرفه المغرفه هتوقع على جنوب الازازه وهيبوظ الدنيا معايا. تمام كده خلاص بقى اهو، هنزل فيه الازاز دي لغايه اما املى كل كميه الازاز اللي معايا او الكميه بتاعه الشربات بتاعتنا تخلص معانا. هسيبه بقى على رف المطبخ، هحطه في ضرفه الخزين، ما تحطوهوش في التلاجة. انا بحطه في ضرفه الخزين، ما بيجرالوش حاجه خالص طالما الازاز نظيفه ومتعقمه والشربات بتاعنا مظبوط، مش هيسكر ومش هيجراله حاجه. وعندي طريقه تانية كمان للسيرب او الشربات بطريقه سهله برضو وما بيسكرش معاكي نهائي. طبعا في ناس بتيجي تعمله وهو لسه بيبرد، بتلاقيه عمل طبق سكر خفيفه كده على وش الحل.
لان اولا قلبت بطريقه جامده قوي، فطبعا طروف السكر كده اتنطرت في طروف الحله فسكرت معايا، فقلبت الشربات بتاعنا نصه يبقى مسكر. فالطريقه دي اعتمديها وان شاء الله هتعجبك جدا جدا. عايزه منكم تشجيع ولايكات كتير كتير، واتمنى حلقتي تعجبكم. الى اللقاء يا احلى عيله في الدنيا، يا رب تكونوا استفدتوا من حلقه النهارده.